تشهد الساعات الحالية جلسة حسم بين مسؤولي النادي الأهلي والنادي المصري البورسعيدي للاتفاق على التفاصيل النهائية لضم النجم الجزائري عبد الرحمن دغمون إلى جانب بحث مصير الثنائي عمر السولية ومصطفى العش ومحمد مخلوف، حيث استقر الأهلي تحت قيادة الحسين عموتة على الإتمام الصفقة دغمون لدعم الهجوم الأهلاوي. يترقب النادي الاهلي رد نادي مولودية الجزائر على عرضه المالي المقدم لشراء المهاجم محمد بنجورو لتعزيز الخط الامامي للنادي الاهلي. استقر الجهاز الفني للنادي الاهلي عن بداية فترة الاعداد الموسم الجديد يوم الاثنين المقبل بعد ان تم تأجيله قليلا عن الموعد الذي كان محددا في اواخر يونيو. نجحت مجلس إدارة نادي الزمالك في تسوية وسداد مستحقات 12 قضية لدى الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا، 12 قضية تخص مدربين ولاعبين سابقين. تكشف إدارة نادي الزمالك مشوار لتحديد المنصب التي سيتولاه نجم الفريق السابق طارق حامد داخل القلعة البيضاء مع بداية الموسم الجديد، ويعتبر منصب نائب المدير الرياضي أبرز الخيارات المطروحة لطارق حامد في نادي الزمالك. لا تنسى الاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد.